تيست مود غسالة اوفر 8 كيلو، اللي من خلاله لو في مشكلة مثلا في الغسالة أو محتاج أحدد فين العطل بعمله للغسالة، لو في كود ايرور ظهر من خلال التيست مود بقدر أعرف فين المشكلة. يعني المشكلة في ترمبة الطرد أو الهيتر مثلا السخان أو صمام سحب المية، أو على حسب كود الايرور اللي بيظهر معايا. أول حاجة بزور على زرار التسخين، الزرار اللي مكتوب عليه تمبريتشر بتاع درجة حرارة، بلف الأكرة على تاني برنامج لحد ما الشاشة كلها تنور معايا بالمنظر ده. أبدأ أشيل إيدي وأتك ستارت، كده اللوك قفل، كده بقى الغسالة بدأت تدخل معايا في مرحلة تيست مود. كده بدأت تسحب مية، كده بدأت تيست الغسيل. وكده بطل خلاص، صرفت المية بدأت تنزل بأعلى سرعة. كده خلصت التيست مود. في حالة إن في مشكلة أو في عطل بيجيب لي كود ايرور، وطبعا أسيب لكم كل أكواد الأعطال في آخر الفيديو. بس كده خلصنا التيست مود.